الصقبات شتفها الزلم ومحدد القيعان، حق نحكي الرجال الزود ونخط ترى الديوان يريد واحد من يطب له يسالف ويحكي، والبيرغ يصيح تخيل مني كض بيرغك. ترى الديوان يريد واحد من يطب له يسالف ويحكي، والبيرغ يصيح تخيل مني كض بيرغك. ترى الميدان ظلمه يصير اذا ما بيه مهوسكي، اذا ذن الثلاث اصبحن موجودات حملك لا تظن فد يوم يرجع. تبكي دموع للطيب واهلها، وارحب بيها من تجهل واهلها فتله تقول احنا المولف وعليها، واهلها ولنا التاريخ يشهد بالثنية. سنت الما يعرف يحلها شلون للكلفه يطب ليها. اكو شيخ من الشيوخ 90 طب بكلفه الدور ابتلى فصل 10 ملايين. الما يعرف يحلها شلون للكلفه يطب ليها، ويعتعت بالوشيعه بغير عرفه وما يصفي. الما يعرف يحلها شلون للكلفه يطب ليها، ويعتعت بالوشيعه بغير عرفه وما يصفيها، واللي يدخل بولها يعرف حساب تاليها. ميد كتاب للتاريخ اقلب قلت خل اقرا، بروع صفحة مسجل كل المحتلي امره، حاتم بالكرم موصوف فرس الراكبه نحره، وعنتر من يطب للقوم ضاعت بيهم العبرة، ابو هدله وعودك بالمحاك استاد هي العظمت قدر. اكو راع انكتل وانهدر دمه وضاع، لا شاهد لقوله ولا اثر بالقاع، ودوهم الصقبان والشتال قلب ارتاح، فصلها وقضاها وقدراها بساع. ابو هدله اخوتك من تشل عليك تعز وشانك تزيد، ولو مرور الصح بعض مرات صير لهم شكر وتنول التريد.